بس شو بس انت عرفت بس شو أغني أون لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. شاوى يا مضمض شين شرطي مضمض لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. بس واحد يتدخلون لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. علم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. بقرات شوفها. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. ليظهره
غالبا محتوى وكفى بالله شهيدا. عجم لاني هاول سنين نشيل اصلا وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. لاني هاول او دا اوس په یو سال هدا اسمه چې هاول شروع کا بس او بیا ختم بس په دې عجم څنګه غواړم أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ساده تداول او بیا سوچ کوله پرې دی نه دلته د پرې دی نه چې ستاسو زنه وو د شات एकदम ستاسو بس باندې کړه مخکې ځه مخکې سید کوم په لاره مخکې یو نه وانت نو سید کله یو د چاول نه نه مخکې څه ویل خطاب کړه بس فقط په پالو مخکې محمد رسول الله دا ډېر مخکې بس دا ډېر مخکې څه وو خالد دې اوس مخکې چلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت أمري قد حرارة الأول كنقصان كجديد اليوم مسلم بس الاستعمال وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك
يا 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 أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ولا دي زيادة يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك سنوات أواز نبني ولا انتخاب أواز كل نبني أواز الثاني ولا في أي صورة الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك جواب هذا واستمع الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك أساسنا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك هل تريد مدرسين تاريخ وموجودين في كيف في أي الذي خلقك لا تعليق سلطة الكين ما خام لا بتعرسي صح؟ كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين صباح كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين قلنا ايش المدارس وإن عليكم كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين
جواب كراما كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون صباح السنة كلا صباح كما نقول تصور جهنم زامون شو يعيدون شو ها ذكر المكان كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين لحافظين كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين واسل كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق بكاء والبكاء كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق جواب وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق جواب لك ايش ها وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق إلى ربك يومئذ المساق إلى